مرحبا، هل تخيلتم أن يصبح حوض المتوسط بحيرة أوروبية خالصة؟ هاي الفرضية مطروحة بالفعل، فأحد كبار محللي الجغرافيا السياسية طرح هاي الفرضية، وحلقة جديدة. منكمل بكتاب العالم 2030 للدكتور إبراهيم فؤاد عباس يلي تحدث عن انتقام الجغرافيا، وهو كتاب مثير صدر في سبتمبر 2012 لكاتبه روبرت دي كابلان، وهو كبير محللي الجغرافيا السياسية في مركز ستراتفورد للدراسات الاستراتيجية في الولايات المتحدة الأمريكية، وهو زميل غير مقيم في مركز الأمن الأمريكي في واشنطن، وقد ألف أكثر من 14 كتاب تدور حول الشؤون الخارجية ترجمت للعديد من اللغات، وقد نشرت مقالاته في كبريات الصحف والمجلات الأمريكية مثل نيويورك تايمز وواشنطن بوست وول ستريت جورنال وغيرها من الصحف والمجلات. ويعتقد كابلان أن هناك أهمية للجغرافيا في تفسير العلاقات الدولية والأحداث التي قد تفشل العولمة في تفسيرها، ويرى كابلان أن للجغرافيا تأثير حتمي في الصراعات والنزاعات الدولية، وخاصة في الشرق الأوسط وشمال أفريقيا. ومن هذا المنطلق قدم الكاتب رؤية بانورامية لمعرفة كيف ساهمت الجغرافيا في تشكيل العالم الذي نعرفه. وقد أكد هنري كيسنجر أثناء قراءته للكتاب أنه بالفعل تعد الجغرافيا العامل الأول في تحديد مصير الدول منذ مصر الفرعونية وحتى الربيع العربي. يبني المؤلف نظرته بناء على الاكتشافات والنظريات التي صاغها الجغرافيون والمفكرون في مجال الجيوبوليتيك، ويعني تحليل التأثيرات الجغرافية على العلاقات الدولية في الماضي البعيد والقريب، والنظر إلى الخلف نحو مفاصل التاريخ الهامة، ثم النظر إلى الساحة العالمية الراهنة بتطوراتها المتسارعة كمنطلق لرؤية مستقبل العالم. ويعتبر كابلان أن الحرب العالمية الأولى والثانية والحرب الباردة جميعها كانت صراعا لأجل الأرض وليست لأجل الأيديولوجيا، وأن الجغرافيا وليست الأفكار هي المحرك الأساسي للتاريخ، وأن الدول تتفوق اجتماعيا عندما تقع على مفترق طرق، وأن الحقائق الجغرافية هي التي تفرض سيطرتها على السياسة وتفرض الحدود الجديدة. وأثناء تعليق الكاتب على الربيع العربي قال أن شرارة الثورة انطلقت من تونس، وذلك لأن تونس تتمتع بميزة جغرافية وهي تقارب مناطقها الآهلة بالسكان، وهذا ما أهلها لتكون مركزا حضاريا في شمال أفريقيا منذ القدم. وقد عرض كابلان فرضية مثيرة للجدل، وهي أنه على المدى البعيد ستحدث تطورات تؤدي إلى أن تصبح دول حوض المتوسط كلها تابعة إلى أوروبا، حيث سيصبح حوض المتوسط بحيرة أوروبية خالصة. وقد حاول تأكيد رؤيته بعيدا عن التفسير الاستعماري، حيث قال أن للاتحاد الأوروبي علاقات متداخلة مع دول تلك المنطقة منذ القدم، وهي علاقات تاريخية وحضارية وثقافية وجيوسياسية تبلورت من خلال دولة قرطاج في تونس التي كانت تعتبر مركزا حضاريا وثقافيا في شمال أفريقيا، والإمبراطورية الرومانية التي كانت مصر إحدى دررها، ثم الوجود الإسلامي في الأندلس على مدى 7 قرون، والوجود العثماني في البلقان على مدى 4 قرون، والحروب الصليبية، وأخيرا عندما أخذ جنوب المتوسط الأوروبي يتحكم في شمال أفريقيا. وهنا لابد من الربط بين هذه الفرضية ومشروع الاتحاد لأجل المتوسط الذي دعا له الرئيس الفرنسي السابق ساركوزي، ثم تعثرت خطواته بعد أن بدأت تظهر بعض ملامحه الاستعمارية. وقد تضمن كتاب كابلان العديد من الفرضيات مثل انتهاء عصر السيطرة الأمريكية على العالم، وذلك لعدة أسباب، منها ضعف جارتها المكسيك وتحولها لدولة فاشلة، والعديد من الأخطاء التي وقعت فيها السياسة الأمريكية في تعاملها مع العديد من الأزمات الدولية، وما حدث في فيتنام والعراق حيث فشلت الولايات المتحدة الأمريكية أن تسيطر على الأمور في المنطقة. كما رأى الكاتب أن لباكستان مصلحة في استمرار الصراع في أفغانستان، لأن ذلك سيساعدها في صراعها مع الهند، حيث يرى الكاتب أن باكستان هي أسوأ كابوس في شبه القارة الهندية، وذلك نتيجة لافتقار باكستان للمنطق الجغرافي بحسب رأيه. وكان لكابلان تأثير في بعض الأحداث، حيث أنه أقنع الرئيس الأمريكي كلينتون في التدخل بالبوسنة والهرسك، وذلك لإيقاف مجازر الصرب ضد المسلمين هناك. وكان أيضا أحد الذين أثروا على الرئيس الأمريكي بوش للتدخل العسكري بالعراق، وإن كان قد أبدى ندمه حيث قال بأنه قد أدرك معنى انتقام الجغرافيا حينما كان يتمشى في الشوارع الخلفية لبغداد بعد السقوط. وبهيك بنكون انتهينا من مراجعة كتاب العالم 2030 للدكتور إبراهيم فؤاد عباس. استنونا بحلقة جديدة من برنامج الوراق، وسلام.